بوتين، لا خيار، إما النووي وإما الانتصار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذا المساء هي بعنوان بوتين، لا خيار، إما النووي وإما الانتصار. في الحقيقة معركة روسيا مع الناتو دخلت في فصول أخرى مستمرة، وبدأت أو شدت العالم طوال الفترة من فبراير إلى يومنا هذا. ومن المتوقع في حالة عدم تغلب لغة العقل أن تستمر لأشهر وربما لسنوات قادمة. أمور كثيرة حدثت في الفترة الماضية، في الفترة القريبة الماضية، ونعدها تحولات في مسار هذه المعركة أو هذه الحرب، التي نرى كما ذكرنا سابقا أنها تحدد أي عالم سيكون أمامنا في الفترة القادمة من الزمن، إما عالم بقطب واحد أو متعدد الأقطاب. أبرز الأحداث اللي كانت شكلت تحولات تخريب النورد ستريم، خط الغاز الروسي إلى أوروبا وألمانيا تحديدا، إعلان ضم روسيا للمقاطعات الأربع، لوغانسك ودونيتسك وزابوروجيا وخيرسون، والتي يتجاوز أو تشكل 21% من مساحة أوكرانيا، وأكثر من 108,000 كيلو، وتحتوي على ثروات زراعية ومعدنية ونووية. أكبر محطة طاقة نووية في أوروبا في زابوروجيا، 60% من طاقة الفحم الحجري، ويمكن حوالي النصف من إنتاج القمح يأتي من هذه المناطق، عبر استفتاء عقده الروس في ظل ظروف الحرب، وسكان يبلغون 8.5 مليون، معظمهم من الأصل الروسي. وهذه هي العملية التي استهدفها بوتين منذ البداية. هو كان يستهدف هذه المناطق الثلاث، ويمكن خيرسون جات في الأخير. بعد ذلك كان في خطاب أيضا من زيلينسكي موجه للناتو بطلب الانضمام إلى الناتو، ثم أيضا مواصلة الأوكرانيين القتال في المناطق التي حددها الروس بأنها مناطق روسية، ثم خطاب بوتين بشكل عام وسريع بالنسبة لتخريب النورد ستريم. أنا أعتقد، وهذه قراءة تحتمل الصواب أو الخطأ، لا يمكن لروسيا أن تخرب لأنها تقطع خطوط الرجعة. هذه الخطوط هي التي تربط أوروبا بروسيا. من له مصلحة دائما إذا حدث تخريب أو جريمة أو أي شيء فابحث عن صاحب المصلحة، وصاحب المصلحة عندنا هنا هي الولايات المتحدة الأمريكية ورفيقتها بريطانيا، الأنجلو ساكسون كما يسميهم الرئيس الروسي بوتين. ليش؟ حتى على لسان بلينكن وزير الخارجية الأمريكي قال إنه يشكل تخريب النورد ستريم يشكل فرصة استراتيجية كبرى للولايات المتحدة الأمريكية. ما يحدث إنه أمريكا تتجهز لتصدير 160 مليار متر مكعب من الغاز كانت أوروبا تأخذها من روسيا، يمكن خلال 24 خلال العام القادم.
23 24 يعني خلال سنة سنتين تستطيع أمريكا أنها توصل 160 مليار دولار، 160 مليار متر مكعب من الغاز، تقريبا بأكثر من 120 بالأسعار الحالية بأكثر من 120 مليار دولار، بينما ما كان يكلف هذا الشيء لأوروبا في حدود 20 ل 25 مليار دولار. لو حسبنا قبل ما احنا نجي للأحداث، لو حسبنا الخاسرين والرابحين، على رأس الرابحين يعني هم كثر، يعني لكل مصائب قوم عند قوم فوائد. فالولايات المتحدة الأمريكية تعد أكبر الرابحين من هذه الحرب. أوروبا، أوكرانيا وأوروبا تعد أكثر الخاسرين، وليس روسيا. روسيا عندها خسارة نعم، لكن لا تقارن بخسائر أوكرانيا وأوروبا. فبالتالي هذا في موضوع النورد ستريم. ضم المناطق الأربع يعني إنه هذه الأراضي كما صرح بوتين أصبحت أراضي روسية، وسيدافع عنها للأبد كما يقول، وسيدافع عنها يعني دفاع، يعني كما يدافع على أي أرض روسية، وهؤلاء شعب روسي. واستفتاء من وجهة نظره أنه موافق لقوانين الأمم المتحدة. أعد قرار في مجلس الأمن لشجب ضم روسيا للمناطق هذه، فامتنعت عن التصويت أو اعترضت الصين والهند والبرازيل، وهذه كتل سكانية وتشكل سوق للطاقة الروسية، يعني بديلا عن أوروبا. الجيش الأوكراني يحصل على جسر يعني من الأسلحة الغربية المتفوقة. واضح أنه هناك في تفوق للسلاح التكنولوجي الغربي على السلاح الروسي، هذا واضح للعيان. الغرب يملك تكنولوجيا متفوقة على أي تكنولوجيا في العالم. واضح أنه في جسر جوي من أوروبا ومن الولايات المتحدة الأمريكية لتعويض أي خسائر تحدث في المعارك. خطاب بوتين كان خطاب حقيقة أممي، كان خطاب أممي بيتكلم يعني ربما جلب يعني تأييد كل المحافظين في العالم من كافة الأديان والأعراق والأمم، عندما تكلم على موضوع الأسرة، وأنه هناك أب وأم وليس هناك يعني أب رقم 1 وأب رقم 2 وأم رقم 1 ورقم 2، وتكلم على تحويل الجنس للأطفال، وخاطب الغرب يعني والقيم اليسارية تحديدا، لأنه الغرب فيه محافظين أيضا، يعني بقوله هل جننتم، يعني وتكلم على الأسرة، وتكلم على القيم المجتمعية التي يحاول الغرب أن يفرضها على العالم وعلى روسيا بالخصوص. وذكر أنه سوف يدافع عن هذه الأراضي بكل ما هو متاح لديه. لم يذكر الأسلحة النووية مباشرة، ولكنه لمح إلى ذلك بكل ما هو متاح. وأيضا أشار إلى أن الولايات المتحدة الأمريكية استخدمت السلاح النووي مع اليابان، فكأن هذا يعطيه ذريعة فيما بعد. وصف كوريا واليابان وألمانيا بأنها ما زالت محتلة من الولايات المتحدة الأمريكية ولا تملك قرارها السياسي. يعتقد أن أوروبا كاملة يعني تحت السيادة الأنجلو ساكسونية، لا تستطيع يعني أنه تبدي رأيها الوطني فيما يتعلق بمصالحها الوطنية. يرفض القيم اليسارية والمعايير المزدوجة التي يمارسها الغرب مع كل دول العالم، وتفضيله لنفسه من خلال قيمه ومن خلال نظامه الاقتصادي ومن خلال كذا، ويحض ويقول أنه انتهى موضوع القطب الواحد الذي يتحكم
في العالم اقتصاديا واجتماعيا وأخلاقيا وعسكريا وسياسيا. في الحقيقة يعني خطوة يعني لها ما بعدها، ضم الأراضي هذه لروسيا يضع العالم أمام يعني تحدي آخر، ويضع روسيا أيضا أمام تحدي في الدفاع عن هذه الأراضي. الكيسنجر يعني بيتكلم مرة في إحدى مقولاته أنه يعني مع روسيا أو مع الدول العظمى عليك أن تبحث فين الخطوط الحمراء على أساس لا تصل إلى أن تتجاوز الخطوط الحمراء، يعني تصل إلى حد الخطوط الحمراء ولا تتجاوزها. وهذا واضح أنه من الآراء الأولية سواء من الأمين العام للناتو، من المفوضيات المسؤولة عن الناتو، في رفضهم لطلب زيلينسكي لانضمام أوكرانيا للناتو، لأنه هذا سوف يضعهم في مواجهة مباشرة ربما قد تؤدي إلى حرب نووية مع روسيا. لا ننسى أنه بوتين أيضا أشار إلى نقطة مهمة، وكأنه يعني يستعيد الاتحاد السوفيتي، يقول أنه الاتحاد السوفيتي يعني انهياره كان كارثة على الأمة الروسية، وأنه كان الهدف تفتيت روسيا. والحقيقة أنه يعني للإنصاف كان الاتفاق يعني مع انهيار سور برلين أنه يكتفي الناتو بالوصول إلى ألمانيا الشرقية، ضمها ضمن ألمانيا الغربية، ولكن تفكك حلف وارسو وبدأت الناتو يتوسع حتى أصبحت أوكرانيا جزءا يعني من أنشطة الناتو التكنولوجية والعسكرية وحتى البيولوجية وخلافه. وين إحنا واصلين؟ يعني فين واصلين؟ من الواضح في خطابات بوتين الإشارة إلى الأنجلو ساكسون. الأنجلو ساكسون يعني تقريبا أمريكا وبريطانيا، وإنهم يعني يثيرون يعني يحاولون عزل روسيا عن أوروبا أو عزل أوروبا عن روسيا، وربما قد نجحوا في ذلك، والمتضرر في هذا أوروبا. بل إنه يعني في بعض المفكرين الروس والمؤرخين الروس مثل نيكولاي ستاركوف سبق وإنه ألف كتاب وقال إنه بريطانيا هي من حرضت هتلر على مهاجمة ستالين لأنها تريد إضعاف ألمانيا وإضعاف روسيا في ذلك الوقت. لكن تطورت الأمور يعني إلى أنه الروس استطاعوا الصمود يعني لسنوات، وهذا ما يميز روسيا فيما يتعلق ببعض الأراضي التي استعادها الأوكرانيين من ضمن المناطق الأربع التي ضمها. الروس عندهم قدرة على الحشد وعلى تحمل الخسائر، وهذا لا يتوافر في دول أوروبا الغربية كلها مجتمعة. يعني عندهم القدرة على الصمود واستعادة زمام المبادرة مرة أخرى. والبعض يتكلم أنه بوتين وروسيا تحضر إلى موضوع الشتاء، يعني تحضر لحرب عسكرية لموضوع الشتاء. أعلن بوتين أنه يريد التفاوض بعد أن ضم، ولكن هذا التفاوض لا يشمل هذه المناطق الأربعة، بل على يعني على الوضع في أوكرانيا. أيضا الروس يقولون أنه إذا الناتو رفض انضمام أوكرانيا، فروسيا الأم بصفة أنه هذه أرض كانت من ضمن روسيا ومن ضمن الاتحاد السوفيتي وشعب واحد وكذا، يعني يرحب بانضمام أوكرانيا إلى
روسيا. في الحقيقة الروس تقدموا إلى كييف فترة ثم تراجعوا تكتيكيا إلى حدود المناطق الشرقية. الروس ما زالوا يتكلمون على عملية خاصة، لم يعلنوا حربا إلى الآن يعني بالمفهوم العسكري، في تعبئة جزئية، في تحضير. ولا أعتقد، وهذه قراءة، لا أعتقد أنه أمام يعني وين حتوصل الأمور، لا أعتقد أنه أمام الرئيس بوتين خيارات إلا أنه ينتصر أو يغتال بعملية تدبير اغتيال، لكن هذه نتائجها أيضا ليست مضمونة، أو أنه يضرب بالنووي في حالة وصوله إلى يعني في حالة حتى الوصول للخطوط الحمراء أو عدم أو خسارته للمناطق الأربعة. احنا قلنا في حلقة سابقة ليس لديه مكان ليتراجع فيه إلى الوراء. الناتو إلى 2017 2018 إلى 2020 كان مراكزه البيولوجية والأسلحة الجرثومية والنووية، وشفنا المعتقلين الأمريكان والبريطانيين في المواقع الأوكرانية والمصانع والمعامل الأوكرانية. حكاية إنه مستبعد إنه الروس يضربون بالنووي واضح. احنا قلنا إنه في تفوق تكنولوجي للسلاح الغربي الذي يعطى لأوكرانيا، وهناك تحريض أنجلو ساكسوني أمريكي بريطاني للمقاتلين الأوكران إنهم يعني يستمروا في القتال مع روسيا. الاستمرار في هذا الموضوع وخسائر يعني، وفيما لم يستطع الروس القيام بحماية هذه الأراضي أو تعرضهم الدائم لأسلحة ونيران الأوكرانيين أو أسلحة الناتو، هذا يجعلهم يتخذون قرارا، لأنه يعتقدون أنه هذا يمس أمنهم الوطني، خصوصا إذا ما وصلوا للخطوط الحمراء وبدأ هناك حالة تململ في الجيش أو في الداخل الروسي. هذا يعني خيار غير مستبعد، لا أحد يستبعده. أنا أستبعد أن تكون هناك مواجهة نووية ما بين الناتو وما بين الروس، لكن الروس سوف يحصدون انتصارهم إما عسكريا بالأسلحة العادية وإما نوويا. هذا يعني أراه كذا في المشهد. الأنجلو ساكسون يريدون أن يعذبوا أو يستنزفوا أو يعذبوا روسيا ويجذبوا أوروبا للأبد لخلق شخصية يعني باتجاه أمريكا، لخلق شخصية مرعبة أخرى للروس يعني لأوروبا الغربية، أو من أيام ستالين وبريجنيف والمعسكر الشيوعي وقبلها هتلر وخلافه، بحيث أنه تصبح أوروبا في حاجة دائمة للولايات المتحدة الأمريكية. في طريق ثالث ممكن يعني الأمريكان فعلا ينهكون فيه الروس، وهو إذا ما نجحوا، لأنه إذا ما نجحوا احنا قلنا أنه من يملك الطاقة يعزل ولا يعزل، فما بالك روسيا تملك الطاقة والنووي والأسلحة الفتاكة والحبوب والغذاء، ولديها طاقة من العلماء في الأدوية وفي الطب وفي الصحة وفي خلافه. لكن وعندها عملت اتفاقيات استراتيجية مع الصين ومع الهند، وانت لما تتكلم على الصين والهند تقريبا تتكلم على ثلث سكان العالم تقريبا، يعني سكان الكرة الأرضية، ودول تكاد تكون هي الأعلى نموا بهذه الكتل السكانية الكبيرة، فمعناته في احتياج للطاقة. إذا ما نجح الغرب في استمالة الهند والصين باتجاهها، عندها يعني تصبح الموازين مختلفة، لأنهم يشكلون سوق للطاقة الروسية وللحبوب الروسية. لا أعتقد أن ذلك سيحدث، خصوصا أنه حتى في موضوع شجب روسيا الصين والهند والبرازيل امتنعوا عن ذلك،
وأيضا لأنه لا أحد يثق بالغرب أيضا. لا يعني واضح أنه هناك شيء قادم. لن يكتفي الروس فقط بالدفاع عن الأراضي هذه، فيما لو تعرضوا لهجمات أخرى ربما يتقدمون مرة أخرى إلى كييف ويبدأون يفاوضون هناك. ربما يكون هناك تسوية، يعني تسوية أنه أوكرانيا تكون في الناتو، أوكرانيا المجردة من المناطق الأربع تكون في الناتو، ويصبح لدينا يعني روسيا أيضا بمساحات جديدة بلوغانسك ودونيتسك وخيرسون وزابوروجيا وخلافه بهذه المناطق الأربعة. وربما نشهد في السنوات القادمة أو هذا فيما لو فكر الناتو أو وصلوا إلى تسوية مع روسيا، ربما نشهد جدار برلين آخر على الأراضي الأوكرانية. حقيقة يعني الطريق مرعب في حال هزيمة بوتين، لأنه وهذا معناته يعني في حالة الوصول إلى حد الهزيمة واختراق الخطوط الحمراء، فمعناته الأمريكان والبريطانيين والأوروبيين يريدون قصفا نوويا على أوكرانيا يعيد الميزان العسكري. الأمريكان لا أعتقد أنهم يصلوا إلى حد التبادل النووي فيما لو حدث أو فيما لو اضطروا، أو في قبول حتى أوكرانيا بمساحتها ما قبل الضم لتكون عضوا في الناتو، لأنه هذا يجعلهم في مواجهة مباشرة. إدماء روسيا وتخسيرها وكذا هذا سوف وعزلها أيضا هذا سيكون من ضمن الأهداف. لا ننسى أنه حتى في أوروبا الغربية في بدء يعني مظاهرات وأصوات مناهضة لسياسات حكوماتهم في ألمانيا، في فرنسا، في حتى ماكرون نفسه، رغم أنه شجب ضم المناطق الأربع، ولكن لطالما أنه ذكر أنه ينبغي على الغرب ألا أن يبتعد عن سياسة إذلال روسيا أو أن يذل روسيا. كيسنجر العراب الكبير يعني للنظرية السياسية الغربية بيتكلم، بيقول أنه من قبل الحرب بيقول أنه لابد أنه أوكرانيا تتنازل عن بعض المناطق، لأنه هو يعرف أنه الناتو واصل إلى أن يشكل خطر أمني. أيضا الناتو أخذ فنلندا والسويد، ولكن اعتراض الروس لم يكن بذات الشكل اللي موجود في على أوكرانيا، ربما لأنه الروابط والأواصر التي تربط أوكرانيا بكونها كانت جزء من الاتحاد السوفيتي ومن روسيا القيصرية فيما سبق، على عكس فنلندا والسويد اللي على الأقل لديهم حكومات يعني لها رأيها الوطني على عكس ما يصف به زيلينسكي. البريطانيين والأمريكان سوف يواصلون القتال ربما لآخر أوكراني. احنا قلنا في بند الخسائر أوكرانيا وأوروبا هم الأكثر خسارة. في بند الرابحين تقف أمريكا وحتى الصين والهند والدول أوبك كلهم من الرابحين. الوساطات ربما يعني حقيقة في بارقة أمل في وساطة المملكة العربية السعودية والأمير محمد بن سلمان، وفي محاولات أيضا من الرئيس التركي الذي لا أعتقد أنه سيوافق يعني كصوت، لأنه من ضمن الانضمام للناتو 30 دولة لازم تصوت. لا أعتقد أنه تركيا أيضا سوف تكون موافقة لذلك. لايك وسبسكرايب، وإذا عجبكم المقطع، وإن شاء الله تعالى أنه الأمور تعدي سلامات، لأنه لا سمح الله فيما لو حدثت ضربة نووية أنا لا أعتقد أنه
تمر بسلام حتى لو كانت محدودة أو قنابل تكتيكية، لن يجابهها الغرب يعني بأخرى. ربما يكون هناك بعض التقارير تتكلم أنه ربما يكون لدى أوكرانيا شيء من هذا، أو يتم تسريب لأوكرانيا شيء من هذا، وبالتالي هذا سوف يفتح حربا عالمية في كل مناطق العالم، سوف تكون مفتوحة. يعني احنا العالم كله فيه له أزمات، في الشرق الأوسط، في المنطقة العربية، في أفريقيا، في أوروبا نفسها. أصبحت أمريكا ما زالت تحتمي بالمحيط الأطلسي وتحرك الأمور من وراء المحيطات. لايك وسبسكرايب إذا عجبكم المقطع، ونشوفكم بإذن الله تعالى على خير إن شاء الله.